Shopping صار أحيان على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. من زمان طناجر الضغط بيسهلوا لنا حياتنا وبيطبخوا بسرعة، وهدول الطناجر أهين وأسرع للطبخ. هيدا ال set مؤلف من طنجرتين، وحدة 9 لتر والثانية 6 لتر، وفينا نستعملهم اثنيناتهم كطناجر ضغط أو كطناجر عادية، لأنه بيجي معهم غطا للضغط وغطا للاستعمال العادي. ومثل ما شايفين فيكم تبدلون وتستعملون. مصنوعين من stainless steel 10 على 18، ومسكاتهم باكليت، يعني ما بيحموا ابدا. هال pressure cooker مكفولين وبريحوا البال. فيكم تحصلوا عليهم الاثنين ب 139 دولار بس، وبيطلع معهم هالهديه عصارة على الكهرباء، وما بقى نعصر بايدينا ونتعذب. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كتير أوقات بننزل على الصيدلية لناخد ضغطنا بطريقة دقيقة، لأنه المكنات يلي عنا إياهم ما بيعطوا الدقة المطلوبة يلي بتعطينا إياها مكنة الضغط بالزند. هال blood pressure monitor بتأملنا راحة البال بفعاليتها ودقتها، شاشتها كبيرة وطريقتها كتير سهلة للاستعمال. ما قلنا إلا نحط ال rubber على زندنا ونكبس start، وثواني بتكون النتيجة اللي كتير دقيقة. كما بتعطينا نبض القلب وفيها memory. هالمكنة مكفولة وبتحصلوا عليها ب 48 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأنه إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هاي Straight Pro رح تقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. استفيدوا هلأ من العرض لأنه فيكم تحصلوا عليها ب 26 دولار بس بدل 36 دولار، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها 30 دولار، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها على كذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من الأنف أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكم وقت وفيكن تستعملوها انتو ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب 30 دولار بتوصل لعندكم free delivery ومكفولة لمدة سنة. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بعادتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا السواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر 28 دولار بس واصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Royal Posture كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكن للناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبار ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب$45 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. ممسحة microfibre كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب$36، ولل double vitrage ب$75، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيا لمحل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب$88 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.